شيرات اللي عندها la peau مزيته ولا peau mixte ولا عندها l'acné والمسامات و les taches marron في le visage تاعها. Donc voilà، ايمي بيوتي خرجت لكم fond de teint شباب بزاف، راهم كاينين les fonds de teint و les anti-cernes. Donc ما تراطوش الفيديو وتبعوه حتى التالي. Donc voilà les filles، ها هو ال fond de teint تاع ايمي بيوتي كاتبين فيه botox foundation. ديروا له capture، غادي ensemble نشوفوا la couvrance تاعه. Donc غادي ندير quantité انا وانتم حطوا la quantité اللي راكم باغيينها. Donc voilà، يا عذرا الشيرات، هذا كي ديروه on dirait راكم دايرين فيلتر في وجوهكم، وراه ب prix raisonnable شيرات بزاف. شوف les différences بين هادي وهادي يا عذرا les filles. Fond de teint زوج شيرات راه كاين هذا تاع كاريتي، la marque كاريتي infaillible. ديروا la capture، la couvrance تاع الشيرات ما نقولكمش عليها. Donc voilà، غادي نحط انا تاني quantité صغيرة هون انستوبي هكا. شوفوا الشيرات la couvrance تاعها، يا عذرا الشيرات، شوفوا بين هنا وهنا la couvrance تاعه شابه بزاف. شيرات، le troisième fond de teint راه كاين هذا تاع شيغرام شباب بزاف، كان عندنا وكمل وكنتو تحوسوا عليه. انا كثرت يا درا صافي معليش. شوفوا الشيرات، شوفوا لي la couvrance تاعه يا درا، عنده la couvrance عالمية شيرات. شوفوا الشيرات، دروك غادي نوريكم les anti-cernes. جبت لكم les anti-cernes من la marque ايمي بيوتي، غادي نتيستوهم ensemble ونشوفوا la couvrance، la texture تاعهم. ثاني نبداو بالاول، ها هو le packaging تاعه، ديروا له capture. Donc voilà، هذا راه يبان شوية foncé عليا، صح معليش، انا المهم la couvrance. شوفوا الشيرات يا درا الشيرات la couvrance تاعه يا درا، ها هو الشيرات، ديروا له capture. نروحوا للزاوج، نروحوا للموديل زاوج شيرات toujours مع ايمي بيوتي. نشوفوا هذا la couvrance تاعه، اليوم زهري غير في ال foncé، صح معليش. Donc voilà، شوفوا لي la couvrance تاعه، هذا جاي خفيف، اللي ما يبغوش la couvrance عالية بزاف يجي خفيف. ها ولا الموديل شي ديروا له capture. Donc voilà les filles، راه كاين هذا الثالث، الموديل الثالث تاع ايمي بيوتي، دائما غادي نسيوه ونشوفوا la couvrance تاعه les filles. Donc voilà، عنده la couvrance شابه بزاف. Donc راهم disponibles عندك لامور مارافال ودرناه لكم ب prix raisonnable بزاف، ومرحبا بكم.